البينك ستاف ده هو natural ingredients و non toxic، فهو يعني ممكن نبقى مش لابسين جوانتي او حاجة، يعني مش محتاجين. وبعدين الانجريدينتس بتاعته هو الاول هنا مكتوب ان هو بينظف لو عندنا حاجات حلال او طاسات ممكن ينظفها، الحوض، barbecues, ceramic tiles, glass and showers. فهو يعني very safe. أنا عارفة إن هو not in USA، so يعني هو بيجي من برا أمريكا. I think from UK. Let me double check. هي تقريبا البيانات دي موجودة تحتيها. هو UK اهي. يعني في حد بيجيبه من UK وهو من لندن يعني، وهو very good product وعليه very good reviews. فانا شايفين UK ماشي. الفكرة ان احنا يكون معانا فوطين، واحدة مبلولة وواحدة ناشفة. انا هبل دي كده لحظة واحدة. انا بليت الفوطة اهي دلوقتي وهجرب اعمل نشوف. بس هو التكستشر بتاعه مرمل شوية، يعني هو بصوا هعمل زي الرمل كده شوية في ايدي. طيب انا بقول ان انا افتح المية. المفروض نشطب مية كده. مش عارفة اوريكم ازاي، بس هي باينة جدا ان هو وانا بشرب بالمية في حاجات تانية بتطلع. ده كده بعد ما شطفته يعني اكيد في فرق، يعني اكيد ملاحظين الفرق. يعني جربوه وانا شايفه ان هو فعلا برودكت يستاهل ان تجربوه. شكرا.